قبر، وهاي هنا تصير لوحة يكتبون عليها باسم الميت وتاريخ الوفاة، مكسورة المحفورة داعش نابس ورد. هذا الورق مالته، هذا الورق، هاي نابتة، هاي نابتة نابتة. هاي هسه من نشيلها ما تنشال، هي طالعة نابتة من وحدها. ماذا بينك وبين الله؟ اي والله، هنيئا الك. هاي اعماله الصالحة. هذا ورد، والله ما شايف مثلاني. هاي الورقة مر شلون صايرة. وهاي احنا بالمقبرة، بالمقبرة اكو هذا اللي يطلع النبات من تلقاء نفسه، بس شنو هذا النوع اللي يطلع لا يمه ولا يشبهه. هذا اقول بس هاي النبتة وردة تخبل. هاي وحدة طالعة هنا فوق القبور، وهاي وحدة بصف القبر نفسها. سبحان الله، هنيئا إلك. هاي الأعمال الصالحة، ألف رحمة ونور على روحك.